جنوب افريقيا هي الرجبي هم مشهورين جدا بالرجبي، ولكن ابتدوا ان هم يستغلوا الكرة كويس جدا، وابتدى يطلع عندهم مواهب كبيره جدا في منتخب جنوب افريقيا في منتصف التسعينيات. لو تفتكروا طبعا مارك فيش، ولو تفتكروا بيير عيسى، ولو تفتكروا ماسنجا الله يرحمه، ولو تفتكروا دكتور كمالو، ولو تفتكروا لعيبه كتيره جدا مروا على جنوب افريقيا. ثم بعد كده جيل 98 اللي دخل عليهم نجم اياكس امستردام بيني ماكارثي، اللي كان هداف كاس الامم 98 مناصفه مع الكابتن حسام حسن في البطوله في بوركينا فاسو اللي فازت بيها مصر، وكان جنوب افريقيا طرف للنهائي. ثم بعد كده بيني ماكارثي خرج من اياكس، طبعا كان في كيب تاون وشراكه كيب تاون سبيرز مع اياكس الهولندي واياكس كيب تاون. ثم بعد كده انتقل لسيلتا فيجو في فتره كانت مميزه جدا لسيلتا فيجو، واتشرفت ان بيني ماكارثي كان زميلي وصديقي، ومنذ هذه اللحظه حتى الان هو احد اهم اصدقائي، وواحد من الناس اللي انا بعتز بشكل كبير جدا ان هو لعبت معاه في فريق واحد. ثم بعد كده لعبت معاه مره ثانيه. لا نرجع مره ثانيه يا جماعه بعد اذنكم، بعد اذنكم. ثم بعد كده طبعا ذهب اعاره لبورتو البرتغالي، والفوز بالتشامبيونز ليج مع جوزيه مورينيو في الجيل العظيم لبورتو، واول بطوله يعني بشكلها الحديث تخش طبعا بعد البطوله بتاع الكابتن رابح متجير. ثم بعد كده طبعا انتقل لبلاك بيرن روفرز، كان واحد من الهدافين الكبار في البريمير ليج. ثم بعد كده شاركته في اللعب لعبت معاه مره ثانيه في ويست هام. ثم بعد كده طبعا انتقل لاورلاندو بايرتس. الاهم من كده انه دلوقتي اصبح واحد من اهم المدربين في جنوب افريقيا. فريق امازورو واحد من اهم المدربين اذا ما كانش احسن مدرب موجود دلوقتي في جنوب افريقيا. وبيني كان مرشح بقوه لقياده منتخب الجنوب افريقي. بيسعدني انه هيكون معايا عبر تطبيق زوم لتحليل المباراتين، مباراه كايزر شيفز والوداد، ومباراه الاهلي والترجي. بيني مساء الخير، وحشني. ميدو، good evening. السلام عليكم. حبيبي بيني. I'm good. انا الحمد لله كويس، وبيشرفني وبيسعدني ان انت تكون ضيفي في برنامجي في مصر، برنامج أوضة اللبس. وبيسعدني اكتر ان انا شايفك بصحة جيدة، وشايفك متألق في عالم التدريب. وعايزك الاول تحكي لي عن تجربتك كمدرب، وازاي قدرت ان انت تتنقل ما بين لعيب كبير الى ان انت دلوقتي واحد من اهم المدربين في دوري جنوب افريقيا. No, first of all, thank you. أولا أشكرك. هذه سعادة كبيرة أن أكون في برنامجك. لعبنا معا عدة مرات في سانت فيغو كزملاء ولاعبين في مباريات. كنا معا أيضا كما تعلم في ويست هام، وكان لدي ذكريات جميلة جدا عن هذه الأيام وهذه المباريات. تعلم كنا لاعبان أفريقيان في أوروبا، وكان هذا أمرا رائعا جدا. وبالتالي فوجودي في برنامجك الخاص يمثل شيء رائع جدا بالنسبة لي. So I just want to congratulate you first of all, for the success that you have as a player and now as a sports journalist on TV. أنا أيضا أريد أن أهنئك على كونك لاعبا متميزا، ثم بعد ذلك كونك صحفيا رياضيا متميزا، وأهنئك على هذا البرنامج الرائع. No, so I just wanted to congratulate you first before I even start on my journey as from player to coach. بيني، النهارده اكيد اتفرجت على الماتشين، مباراه كايزر تشيفز والوداد ومباراه الاهلي والترجي. الاول عايزك تقول لي
تقييمك لتجربة موسيماني، وانا عارف ان انت متابع جيد اكيد لمواطنك موسيماني مع الاهلي، وازاي ان انتوا بتفخروا في جنوب افريقيا بان واحد من اكبر الانديه الافريقيه متمثلا في الاهلي بيدربه احد المدربين الكبار من جنوب افريقيا. No, I think congratulations again to Al-Ahli. أرسل تهانية للنادي الأهلي لوصوله للنهائيات مرة أخرى. It's now last season they won the Champions League and this season they're in the final again. كان في الموسم الأول وهنا في الموسم الثاني وصل للنهائيات مرة أخرى. The opponents will be a South African team that I know very well, Kaizer Chiefs. أعلم أن منافسه سيكون فريق جنوب أفريقيا وهو فريق كايزر تشيفز. Kaizer Chiefs didn't have the best season, you know, in the South African League this year, but they seem to have done very well in the Champions League and now they find themselves in the final. لم يكن كايزر تشيفز في أفضل حالاته في الموسم الكروي في جنوب أفريقيا، ولكنه الآن في كأس أبطال أفريقيا وصل بالفعل للنهائيات وسيلتقي النادي الأهلي. On paper, Al-Ahli is the clear favorites to win the Champions League again, back to back. But you know, football, it's on the day of the match, which team is have that good feeling, you know, that anything can happen. So I don't think Al-Ahli should take Kaizer Chiefs very lightly, even though in my personal experience, this will be probably one of the easiest finals for Al-Ahli to win. But with football, you can never be too sure. So I hope that they prepare themselves well. But I think Al-Ahli will become champions again under Coach Picho Mosimane because he also knows Kaizer Chiefs very well. But he's a fantastic coach and his man management skill is incredible, and I think that's why Al-Ahli is having so much success under his guidance. على الورق يبدو أن فريق النادي الأهلي أقوى من فريق كايزر تشيفز، ولكن كما تعلم فإنه في مجال كرة القدم لا يوجد شيء مؤكد أو شيء مطلق، ولذلك أطالب فريق النادي الأهلي بأخذ الحذر والحيطة والتعامل بمنتهى الجدية وأن يعد نفسه جيدا لمباراة النهائية، وأتمنى له حظا سعيدا. بني ازاي استقبلت خبر تدريب موسيماني للاهلي؟ هل بالنسبه لك كانت مفاجاه ان الاهلي يختار مدرب من جنوب افريقيا، ولا السي في بتاع موسيماني يشفع له ان هو يكون موجود كمدرب مدرب لنادي كبير زي النادي الاهلي، وبالنسبه لك ما كانتش مفاجاه؟ No, I think he's an incredible coach. You know, he's proven himself in South Africa at Mamelodi Sundowns, so it was not really a surprise. تعلم أن موسيماني قد أثبت نفسه بشكل جيد جدا في سان داونز في جنوب أفريقيا وكان يؤدي بشكل رائع جدا. And that he made the jump to Al-Ahli and he's proven himself again over and over. You know what a good coach he really is. Egyptian football is one of the best football leagues in Africa. And I think as a coach, if you want to be successful and if you can prove yourself in the Egyptian league, then so hopefully with Pizzo doing so well in Egypt, it will open the doors for many more coaches like myself one day to one day also coach in Egypt. Because I think, there's fantastic teams in Egypt, but the league is very strong. But you see, if you want to play in the Champions League final, then, coaching Al-Ahli or Zamalek, you have big opportunities to do that as a coach. موسيماني أثبت نفسه في تدريب النادي الأهلي، وكما تعلم فإن الدوري المصري دوري قوي جدا ويحتاج لمدرب يكون مدرك للمهام الجسيمة التي يقوم بها، وها هو موسيماني قد أثبت لنا أنه يقوم بعمله بشكل جيد جدا وبشكل احترافي وممتاز، وهذا قد يفتح الباب للمزيد من المدربين
من جنوب أفريقيا وغيرها من الدول الأفريقية لتدريب فرق مصرية أخرى مثل الزمالك أو غيره من الفرق الكبيرة في الدوري المصري؟ بني، انت اتكلمت عن ان على الورق الاهلي مرشح بقوه للفوز بالنهائي بطوله افريقيا ابطال الدوري للمره العاشره والمره الثانيه على التوالي، ولكن قلت ان كايزر تشيفز ما ينفعش ان الاهلي يستهون بفرق كايزر تشيفز اللي بيمر بموسم سيء على المستوى المحلي. انت متابع جيد لكايزر تشيفز، لو طلبت منك ان انت تقول لنا ايه هي اهم نقاط القوه في فريق كايزر تشيفز وبصفتك مدرب في الدوري الجنوب افريقي، ايه هي نقاط الضعف اللي موجوده لكايزر تشيفز؟ Very good question, Mido. هذا سؤال رائع ميدو. Kaiser Chiefs' strength obviously is their attack. They're a team who plays counter-attacking football. They defend. They like to defend. They defend very well. أعتقد أن نقاط القوة في فريق كايزر تشيف تكمن في الهجوم وفي أيضا الدفاع. لديه دفاع جيد جدا وفي الهجمات المرتدة. Yeah, and they like to suck teams in, like for teams to go on the attack against them, so that when they win the ball, they like to play like out with their quick wingers that they have playing on the wide. But their strength is the striking force that they have. Samir Nukovic is the most dangerous maximum goal scorer, and he's a threat. You know, he's got European experience, but he's been very clinical for Kaizer Chiefs. So I think if Al Ahly, when they face Kaizer Chiefs, they just have to be aware of the counterattacks. The counterattacks which they're very good at, and if they can keep quiet Nurkovic, then that shouldn't be a problem. And I think Kaizer Chiefs doesn't have the best defense record. They're a bit shaky in defense, and the goalkeeper is also not one of the most confident goalkeepers because he hasn't really played that much football this season, you know. So he's came in after Itumeleng Kune, and the Nigerian goalkeeper that they have has not been so well. So he's come in, and then he's had a couple of good matches. So he's kept his number one. So I think there can be a lot of joy for Al Ahly, you know, with testing their goalkeeper. يستطيع فريق كايزر تشيفز أن يؤدي عملا جيدا جدا فيما يتعلق بالهجمات والهجمات المرتدة، وعندما يسيطرون على الكرة يحاولون أن يحققوا نجاحات سريعة ويسجلوا أهداف بسرعة جدا. هذه هي نقاط القوة، ولكني لا أستطيع أن أقول أن فيما يتعلق بدفاعهم فدفاعهم ليس قوي بدرجة كبيرة جدا. هناك بعض نقاط الضعف. هناك أيضا نقطة ضعف متمثلة في حارس المرمى الذي أعتقد أنه يحتاج لمزيد من الجهد ومزيد من التركيز كي يدافع عن مرماه. لذلك أرى أيضا أنهم يقومون باللعب بعقلية أوروبية. لذلك أدعو فريق النادي الأهلي لاتخاذ كافة أوجه الحذر والحيطة في التعامل مع فريق كايزر تشيفز. بني، هل نقدر نشبه فريق If I can just add on another thing, Mido. Yes. I think قرر كابتن ميدو for Al Ahly to have joy, you know, Kaizer Chiefs, they have a lot of big, strong defenders, and not very quick. So they are slow. So with a bit of speed and a bit of pace, if you have that, and especially Al Ahly has that in abundance, and I think that's why I said the defense is one of their weakest part, because they're good, they're big, they're strong, but they're very slow, they're very robust. So there can be a lot of joy for Al Ahly, you know, using the speed.
يجب على فريق الأهلي أن يعلم أن فريق كايزر تشيفز لديه مدافعين أقوياء جدا، ولكنهم تنقصهم مسألة السرعة. هم لديهم نوع من البطء في الحركة. إذن هم مدافعين أقوياء لكنهم يفتقدون للسرعة والتحرك السريع، وهذه نقطة يمكن أن يستفيد منها النادي الأهلي في التعامل مع فريق كايزر تشيفز. بني، هل نقدر نشبه طريقة لعب كايزر تشيفز بأتلتيكو مدريد الطريقة بتاعت سيميوني مع أتلتيكو مدريد، ان هم بيلعبوا كومباكت، بيلعبوا واحدة واحدة، وبيلعبوا على الكاونتر او اتاك او على الهجمات المرتدة بوجود 2 أجنحة عندهم سرعات كبيرة ومع المهاجم جوكوفيتش؟ Yes, you can say that. نعم، يمكن أن نقول ذلك، ولكن أعتقد that's a good observation that they do play very much Atletico Madrid style football, but the only problem is their defense is not as quick. They're very slow. هذه ملاحظة جيدة جدا. كما قلت إنهم يلعبون كوحدة واحدة ويشبهون الفريق الذي ذكرته، ولكن القضية في الدفاع، فالدفاع لديهم بطيء جدا. Which for teams that has speedy attackers, speedy winners, that you can capitalize and you can have a lot of joy from that. But if you don't use your speed, then they are a team that can frustrate you. And you saw today against Wydad, it was a one-way traffic. Wydad had majority of the possession, but they just couldn't break them down because they didn't use the intelligence of the speed in the right places. Then they weren't able to score against Kaizer Chiefs. But I think with Al Ali, the attacking force that they have, the intelligence, the clever movement up front, that can benefit them a lot, because that's where Kaizer Chiefs do struggle, when you have big central defenders that don't like speedy or a lot of movement in front. So Al Ali can capitalize mostly there, but it's not going to be an easy game, because when you are a team like Kaizer Chiefs, when everything has gone very bad for you this season, and now you find yourself in the Champions League final, then anything is possible. You might have the best game of your life, and then you end up winning, and then you are crowned Champions League winners. So, Al Ali, that's why I said they just have to be careful with the threat that Kaizer Chiefs can pose them. كما قلت من قبل، وكما حدث في مباراة اليوم، فإن الفريق كانت مباراة مع فريق كايزر تشيفز تسير في اتجاه واحد، فالدفاع لم يكن لديها القدرة الكافية للتعامل بذكاء وسرعة مع الهجمات التي كان يواجهها، وبالتالي كان هناك الهجمات كبيرة عليه. وهذا ما أنبه فريق النادي الأهلي، والذي يمكن أن يستغله فريق النادي الأهلي في عملية الهجوم في المباراة القادمة، وخصوصا أن فريق النادي الأهلي لديه مهاجمين أقوياء. ولكني أعيد وأكرر أن بالرغم من أن فريق كايزر تشيفز لم يكن في أفضل حالاته في الدوري الخاص بجنوب أفريقيا، ولكنه فجأة وجد نفسه في نهائيات كأس الأمم الأفريقية. فأعتقد أنهم قد تحدث شيء مفاجئ، وقد يقاتلون بضراوة لتحقيق هدف أو عدة أهداف في المباراة النهائية والحصول على الفوز، وهذا ما النادي الأهلي إليها. بني. لو جالك عرض من الدوري المصري، وانت دلوقتي واحد من المدربين الكبار في الدوري الجنوب افريقي، هل مستعد ان انت تيجي تدرب في مصر؟ هل شايفها ان هي ممكن تكون خطوة للأمام بالنسبة لك؟ Yeah, of course. Yeah, listen, I think بالطبع نعم. Egypt, like I said, Egypt is, if not, they have the best league in Africa. كما قلت إن مصر إن لم يكن لديها أفضل دوري في أفريقيا، فإنه من أقوى الدوري في أفريقيا. They have from the best teams in Africa, and if you see only with the CAF Champions League, Al Ali, Zamalek, they always present when it comes to playing CAF Champions League finals. So Egypt
has to be one of the toughest and one of the best leagues in Africa. And as an aspiring coach, you know, I've coached. This is my third year, my fourth year, going my fourth year as a coach, and you know I've done exceptionally well in South Africa. And if an opportunity comes to come and coach in Egypt, I would love to have that challenge, because I would love to face Coach Pitso Mosimane again, because we've had some very good battles in my short coaching career as a coach. I've managed to beat him a few times, and he's also beaten me. But he's always had the best team. He's always coached the team. Money, he had the best players. So for me, you know, I wasn't really on par level with having the same strength in teams. But because my tactical ability was so good, it was always nice battle. So I would love to have the opportunity to come up against Coach Pitso again, even though he's managing Al Ahly. But I think in Egypt there's a lot of good football teams that can manage, that can break that mold and break into to win the championship, even with Al Ahly being so strong. كما ذكرت لك من قبل، فإن الدوري المصري من أقوى الدوريات في أفريقيا، ولديكم فرق قوية جدا مثل فريق الأهلي وفريق الزمالك. وإذا كان كابتن موسيماني يقوم بتدريب فريق الأهلي، فهناك أيضا فرق مصرية كبيرة. وأنا أعمل في مجال التدريب هذا العام الرابع لي، وكان لي مباريات ومعارك كثيرة مع كابتن موسيماني. كان هناك هزمني في مرات هزمته في مرات، ولكن كان دائما هو الأقوى بفضل الظروف التي كانت محيطة بالفرق التي كان يقوم بالتدريب لديها. لذلك إذا واتتني الفرصة ودعيت لتدريب أحد الفرق المصرية، فإن هذا سيكون فرصة عظيمة بالنسبة لي، ويمثل تحديا شخصيا أحب وأفضل أن أواجهه. على العموم بيني، ربما تكون أنت لو جيت الدوري المصري أول مدرب مع الزمالك يفوز على بيتسو موسيماني، لان انت اتكلمت عن الفرق المميزه في جنوب افريقيا، واكيد في مصر، واكيد هو الزمالك واحد منهم. على العموم لما جيت زرتني في مصر وانت لعيب، انا وريتك حلاوه مصر. اوعدك المره الجايه لما تيجي مصر تزورها ان شاء الله كمدرب، مش هاجي جنبك خالص، هسيبك تركز في شغلك. No. Obviously, Meido, you know, you were a big legend in Egypt, and if ever I get the opportunity one day to coach, especially to coach a team like Zamalek, you know, that have fantastic players, and I think they are equally as good as Al Ahly. So any coach, if you coach Zamalek, you should be able to contest with Al Ahly, because that the competition is very strong, and tactically you should be able to get the best of Al Ahly with the players and a wonderful team like Zamalek. So hopefully Meido has the powers to make me become a coach of Zamalek one day. So yeah, because I would love to have that kind of duels, you know, to coach a very strong, a very good team against Coach Pitso Mosimane's Al Ahly. So yeah, I'm crossing my fingers, and I hope Meido's magic can come through. ميدو، أعلم أنك تمثل أسطورة كبيرة في الرياضة المصرية، ولديك سلطات كبيرة. تستطيع أن تؤهلني ليتم استدعائي لتدريب فريق مثل فريق الزمالك، وأعلم أن فريق الزمالك لديه لاعبين جيدين. إذا ما أحسن تدريبهم وإذا ما تمت إدارة مباراتهم بشكل جيد، يستطيعوا أن يؤدوا بشكل ممتاز، ونستطيع أن يكون هناك نوع من التنافس الرائع بين التدريب الذي أقوم به وبين تدريب كابتن موسيماني. بني، بشكرك شكرا جزيلا على موافقتك ان انت تكون ضيف برنامجي، وتشرفت بوجودك معايا في البرنامج، وبتمنى ان انا اشوفك قريب ان شاء الله في مصر كأحد المدربين الكبار في الدوري المصري. بني، شكرا جزيلا لك. طبعا
فيما يخص Thank you طبعا for- تدريب الزمالك بيمتلك دلوقتي طبعا